السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم في ثاني حلقة من فايترز ليجاسي، وهالمرة أنا انضميت ويا حسن في الحلقة إن شاء الله. زين، عن شو نتكلم اليوم؟ اليوم إن شاء الله راح نتكلم عن سلسلة ستريت فايتر، لكن مبدئيا بنبدأ من الجزء الأول وبندخل الجزء الثاني. أصلا سلسلة الجزء الثاني روحها شو طولها. طويلة جدا. طويلة جدا. المهم راح نبدأ الحين على بركة الله. ستريت فايتر تعتبر أشهر لعبة قتالية بالعالم، وهي أم ألعاب القتال الاحترافية، واللي لولاها ما كنا بنشوف سلاسل ألعاب ثانية اللي خضت منها أغلب الأساسيات. الشخصيات اللي فيها ما زالت عالقة بذكرى، حتى أي شخص كاجوال أو أي شخص ترك هواية الألعاب لازم يكون متذكر أسماء الشخصيات أو حتى أسماء الحركات. وقتها كان في تزاحم كبير في صالات الأركيد عشان الناس تلعبها، وحتى التحديات كانت كبيرة بين اللاعبين. يوم نزلت بعدين على الأجهزة المنزلية الإدمان زاد دبل. طبعا نتكلم عن أجهزة السوبر نينتندو وسيجا جينيسيس، ومش أجزاء النيس أو الفاميكوم اللي كانوا ينمل منهم بسرعة وهم أساسا مش رسميين. للعلم اتكلمنا عن هالألعاب بواحد من الحلقات الرئيسية، وبتشوفون رابط بشريط المقترحات. المهم بعيد عن هذا، هالسلسلة ما زالت محبوبة ومعروفة ألين يومنا هذا، وكانوا ناس يلعبونها حتى في فترة سباتها قبل ما تنزل ستريت فايتر 4، وهي حتى حصلت على منتجات مرئية عديدة جدا. اللي حاب يعرف الخط الزمني بالأحداث بين الأجزاء إليكم بالترتيب. أول جزء هو ستريت فايتر الأول، ستريت فايتر ألفا، ستريت فايتر 2، ستريت فايتر 4، ستريت فايتر 5، ستريت فايتر 3. وكمعلومة بس، سلسلة EX تعتبر كروس أوفر مع شخصيات شركة أريكا، بمعنى أن الشخصيات مشتركة مع عالم ثاني، نفس ستريت فايتر فيرسس اكس مان وستريت فايتر كروس تكن على سبيل المثال. على كل حال الحين بنتكلم عن الألعاب الرئيسية. ستريت فايتر الجزء الأول. تكلمنا عن اللعبة في الحلقة اللي حطينا رابطها من شوي، بس ما يمنع أن نتكلم عنها بشكل طفيف. هي كانت شيء جديد وفي نفس الوقت سيء جدا للأسف. التحكم ما يستجيب بالشكل المطلوب، والحركات الخاصة تتنفذ بشكل عشوائي. ما تقدر تلعب إلا بشخصيتين بس، ريو حق اللاعب الأول وكين حق اللاعب الثاني، وانت عليك انك تقاتل الشخصيات الين ما توصل لساقات. وفي بعد مراحل بونس ستيج. في تصحيح لمعلومتنا بالحلقة الرئيسية، مايك مش هو بارلوغ الملاكم، وكل واحد شخصية منفصلة. اللعبة للعلم نزلت على العديد من الأجهزة، ولكن على أجهزة غير معروفة وعديمة الشعبية. أحسن نسخة هي نسخة البي سي انجن، واللي اسمها فايتنج ستريت لأسباب مجهولة، وميزتها في الساوند تراك اللي ملحن بتلحين جودة السي دي. وغير هذا في نهاية يوم تخلصها على خلاف نسخة الأركيد. المهم هذا كل شيء بخصوصها. ستريت فايتر 2. في سنة 1991 نزل الجزء الثاني من السلسلة على أجهزة الأركيد، وسوى ثورة كبيرة جدا في عالم الألعاب. اللعبة غصت عقول اللاعبين بشكل كبير. بذيك الأيام كنا نجمع الدراهم ونحطهم في جيوبنا بس عشان نلعبها بشكل أطول بصالات الأركيد، وهي حتى قفزت قفزة ضخمة مقارنة بالجزء الأول. هالمرة كل زر من الضربات صار على زر مستقل، وكل واحد له مستوى خاص من القوة والسرعة، والحركات الخاصة تتنفذ على ترتيب معين ومو بشكل عشوائي نفس الجزء الأول. أصلا حتى لو لعبتها عشوائيا بتصير حركات، ومن غير أنك تقدر تختار أي شخصية بطاقم شخصيات على خلاف الأول.
ما عدا 4 شخصيات بنيب سالفتهم، وحتى الرسوم كانت جبارة جدا والموسيقى تعلق بالذكرى. غير هذا هاللعبة قدمت نظام كامبو أو ضربات متتابعة للخصم لأول مرة في ألعاب القتال، والمضحك أن هالإضافة أصلا ما كانت مقصودة، هي أساسا كانت خطأ تقني زاد من متعة اللعبة، ولا هي أساسا ما كانت راح تعتمد على الكامبوات. في معلومة مثيرة للاهتمام، تعرفون من هذين الاثنين يطلعون في شاشة المقدمة؟ اللي على اليمين جو واللي على اليسار مايك من الجزء الأول، وظهورهم الأخير في مقدمة هاللعبة بس. شيء غريب انهم يحطون بالمقدمة وما يكونون قابلين للعب، وكابكم مش مهتمة فيهم، والدليل انهم ما طلعوا في الاجزاء الباقية. عموما طبعا انت بعد ما تغلب الشخصيات ال8 الرئيسية بتواجه اعضاء الشادلو ال4 وهم بالروغ وفيجا وساقات اللي كان زعيم الجزء الاول وبايسون. خلينا نذكر ان في النسخة اليابانية من اللعبة هم غيروا اسماء الاعضاء الشادلو ما عدا ساقات. الملاكم في النسخة اليابانية اسمه بايسون بدال بارلوغ، والاسباني بالمخالب اسمه بارلوغ بدال فيجا، والشرير الاخير اللي كنا نسميه الشرطي على ايامنا اسمه فيجا بدال بايسون. سبب تغيير توزيع الاسماء وبالتحديد الملاكم هو بسبب تشابهه مع الملاكم الشهير مايك تايسون، واذا سموه بايسون بامريكا في احتمال انهم يدشون بقضايا ومشاكل بسبب ادخال اسم او وجه بدون اذن من صاحب الشأن. بس شو سبب تغيير اسماء الشرير الاخير والمقاتل الاسباني؟ لين الحين السبب غير معروف. المهم في باللعبة مراحل بونس ستيج، منهم تكسير سيارة شكلها سيارة لكسس، البراميل الخشبية المتساقطة، والبراميل المعدنية المصطفى اللي تطلع نار من داخلها. طبعا يوم تخلص اللعبة كل شخصية لها نهاية خاصة، وهالشيء بيشجعك انك تلعب كل الشخصيات. عموما الجزء هذا حصل على اصدارات كثيرة جدا، وهذا كل شيء بخصوص هالاصدار. الحلم تحقق اللاعبين بصدور اول نسخة منزلية رسمية لستريت فايتر 2 على جهاز السوبر نينتندو، وصار فيه طوابير في اليابان وقت صدورها بالمحلات، وحققت مبيعات جبارة جدا وباعت ما يقارب 6 ملايين و300 ألف نسخة عالميا، وهذا رقم ضخم. عموما نسخة السوبر نينتندو أقل جودة من نسخة الأركيد من ناحية الرسم والأصوات، وحتى في انيميشنات أو إطارات خاصة بالشخصيات ناقصة بنسخة السوبر نينتندو. لكن رغم ذلك هالشيء ما شكل أي فارق لأن المحركة أساسا قريب من الأركيد بعيدا عن الرسوم. وثاني شيء شلوا بونس ستيج مال البراميل المعدنية وحطوا بداله تحطيم الانترلوك، وهالبونس ستيج تم حصري فقط على الأجهزة المنزلية وما طلع بأي نسخة أركيد. ستريت فايتر 2 تشامبيون اديشن. في سنة 1992 نزلت النسخة المحسنة لستريت فايتر 2 باسم تشامبيون اديشن، وهي النسخة محسنة من الإصدار الرئيسي. هم خلوا الشخصيات هالمرة موزونة أكثر، وثانيا عدلوا في صور الشخصيات بشاشة الاختيار وخلوهم أحسن من قبل. حتى في انيميشنات إضافية حطوها للشخصيات وبشكل طفيف وأفضل، وبتقدر تلعب بنفس الشخصية اللي اختارها اللاعب الثاني بس بلون مختلف طبعا. والأهم من هذا أعضاء الشادلو قابلين للعب هالمرة طاقم الشخصيات صار 12 شخصية بدال 8، وهالإصدار حقق نجاح هو الآخر بسبب التحسينات. ستريت فايتر 2 هايبر فايتنج. في أواخر سنة 1992 نزل إصدار محسن جديد لستريت فايتر. التغييرات اللي طرأت بهالنسخة إنهم غيروا الألوان الفرعية للشخصيات وصارت هي الألوان الأساسية، بس طبعا تقدر تختار الألوان الأصلية بالزر ستارت. وغير هذا هالإصدار أسرع في نظام اللعب، وهذا من غير إن في حركات إضافية لبعض الشخصيات. مثلا ريو وكين يقدرون يسوون ركة الإعصار بالهواء، وتشاليه تقدر تطلق هالمرة، وبلانكا وإيه هوندا عندهم حركات هوائية، بالإضافة إن هوندا يقدر يمشي يوم يسوي حركة الكفوف، ودالسم عنده حركة الاختفاء. عدا ذلك ما في إضافات تذكر. في سنة 1993 صدروا النسخ المنزلية على جهازي السوبر نينتندو والسيجا جينيسيس، وكل واحد فيهم باسم مختلف. للعلم هالجزء أول إصدار منزلي حق جهاز السيجا جينيسيس، مما سبب الحزن حق عشاق النينتندو واللي تمنوا حصرية اللعبة من بعد الإصدار الرئيسي. عموما بعيد عن هذا، الإصدار تشامبيون اديشن وتيربو انحطوا بكارتج واحد، وانت تقدر تختار بينهم مع ميزة زيادة السرعة بنسخة التيربو.
للعلم نسخة الجينيسيس كانت الأفضل هني. أوكي، ناخذ بريك بسيط وبنسأل شو أفضل جزء من اللي ذكرناهم الحين؟ طبعا لستريت فايتر 2 السابق. شوف، بالنسبة لستريت فايتر 2 أنا عندي الأفضل تشامبيون اديشن، والسبب إن طبعا هني ضافوا أعضاء شادو وياهم تقدر تلعب فيهم. وثاني شيء حسيت اللعب فيه موزون، يعني أفضل شوي من الأول وأسهل شوي في تطبيق الحركات. ليش ما قلت مثلا تيربو؟ إصدار تيربو ليش معنى يعني؟ إصدار تيربو أوكي حلو مش سيء، لكن اللي ما عجبني طبعا ألوان الشخصيات مخلينها مثلا كذي على اللون الأزرق زيادة، ما أدري كيف أقول لك يعني، واللعبة وايد مسرعة. ايوه تقريبا نفس السبب. انا افضل اصدار الشامبيون اديشن، والسبب نفس ما انت ذكرت، يعني اللعبه مسرعه بزياده، يعني صعب علينا على الاقل. وثاني شيء اغلب الالوان الثانيه كانت زرقاء، يعني اللعبه مزرقه بزياده، مش منوعه نفس اصدار الشامبيون. هو مع انك انت تقدر تختار يعني اللون الاصلي، بس ما ادري تبى الصراحه انا ابي للشامبيون اكثر من التربو، حتى الالوان يعني احلى. عموما الحين بندش في سلسله سوبر من ستريت فايتر 2. سوبر ستريت فايتر 2. صدر طبعا إصدار محسن جديد من الجزء الثاني في نفس السنة، وهالمرة طرأت عليه تغييرات كبيرة. المقدمة تغيرت أولا، وآرت ستايل الشخصيات تغير بعد، وضافوا 4 شخصيات إضافية وهم دي جي وكامي وتي هوك وفيلونغ. فيلونغ عيني عينكم انهم مستوحين من الشخصية الاسطورية بروس لي، وهم بعد ضافوا مراحل اضافية لهالشخصيات. المهم هم اعادوا دبلجة كل الشخصيات وحطوا اصوات مختلفة تماما، وحتى كل شخصية عندها صياح خاص يوم تخسر الجولة. الاحلى من هذا ان الشخصية الواحدة عندها اكثر من لونين وبعدد كبير يوم تختارهم. علاوة على ذلك صار في عداد حق الكومبو يوم تسوي الضربات المتتالية، وتحصل حتى نقاط إذا بديت بالهجوم الأول. الإضافة الأهم في هالإصدار بعض الشخصيات حصلت على حركات جديدة، بالإضافة أن البعض حصل على تعديل بسيط للحركات الخاصة، بحيث أنك تحس أن في فرق بينهم وبين الإصدار السابق. هالجزء يعتبر هو الآخر من القفزات الكبيرة. النسخ المنزلية صدروا في سنة 1994 وما في شيء يذكر عنهم باستثناء أنهم أقل جودة من نسخة الأركيد، وما كان في شيء ثاني. سوبر ستريت فايتر 2 تيربو. في شهر فبراير من سنة 1994 صدر إصدار محسن آخر من الجزء الثاني، وهالمرة حطوا فيه سرعة أكبر بالجيم بلاي وخلوها موزونة واحترافية أكثر. هم غيروا برزنتيشن شوي في شاشة المقدمة وحطوا فيها شخصية ما عرفوا سالفتها إلا المحترفين بس. بتعرفون من أقصد وبتيكم سالفتها. حتى برزنتيشن شاشة اختيار شخصيات غير بعد. بالنسبة للجيم بلاي انت هني تقدر تسوي كامبوات إضافية حق الشخصيات بالهواء وهي مش سهلة. ثانياً أنت تقدر تفت من رمي الخصم قبل ما تطيح على الأرض. ثالثاً حطوا بعض ضربات وحركات إضافية لبعض الشخصيات. والأهم من هذا كله إضافة حركة سوبر لكل شخصية، بحيث إن في بار تحت يتعبى. يوم يكتمل تقدر تسوي حركة خارقة تنقص وايد من طاقة الخصم، وهذه إضافة كبيرة الصراحة.
بس الغريب انهم شلوا مراحل بونس ستيج نهائيا وما نعرف ليش. المهم الحين بنتكلم عن الشخصية الغامضة. اذا انت لعبت طور الاركيد ووصلت الين بايسون بدون ما تخسر اي مباراة، بتطلع الشخصية الغامضة واللي نستعخوا منها اللاعبين قبل، وهي اكوما. وبيهاجم بايسون بالريج قديما وتقاتله كرئيس اخير بدال بايسون. هو جدا صعب وجدا قوي وهزيمته ابدا مش سهلة. انت تقدر تلعب فيه للعلم بكود سري. هو ما عنده سوبر بس حركاته جدا قوية ومكسور، ممنوع حتى من اللعب في البطولات. للعلم هو اسمه بالنسخة اليابانية جوكي. سبب هالاسم مختلف، هو لأن كان اسمه جوكي مكان إنسان طبيعي، ولكن من بعد سيطرة الدارك هادو عليه تغيرت هيئته وشخصيته وغير اسمه لأكوما. وميزة هالشخصية إنها ما تعتبر شريرة أو حتى طيبة، يمشي وحيدا ويقاتل وحيدا. I walk alone. Where I fight alone. وهمه انه يبي يكون الافضل بس وما يهتم لاي جانب يوقف فيه. هالشخصيه بذاك الوقت حصلت على العديد من العشاق وتمنوه كشخصيه قابله للعب بدون كود، وككونها مشيت هادوكن على قولتنا، واللي عندهم حركات رئيسيه متشابهه شكليا. هذا كل شيء بخصوص هالاصدار. في اواخر سنه 1994 صدرت اول نسخه منزليه على جهاز 3DO، وهاللعبه اعطت قيمه اكبر للجهاز ككونه اول نسخه منزليه. طبعا 3DO كان قوي تقنيا ويعطي تجربة أفضل من نسخ السباتندو والسيجا جينيسيس بذاك الوقت، وحتى تلحين بهالنسخة مميز. هالإصدار نزل في نسخ الكوليكشن على بلاي ستيشن 1 والسيجا ساترن وعلى الكوليكشنات الحديثة الأخرى. هي حتى نزلت على دريم كاست باليابان فقط، وهي نسخة جدا غالية، والسبب هي كانت أحسن نسخة من تيربو بذاك الوقت. ستريت فايتر 2 على جهاز الجيم بوي. بغينا نذكر هالاصدار على السريع. الحلو ان هالبورد قريب من النسخ الاخرى في البرزنتيشن، لكن الغريب انه يستخدم صور وارت ستايل من اجزاء السوبر، بينما روستر الشخصيات اغلبهم من الاصدارات القديمة قبل سوبر. وحتى بتلاحظ حركات الشخصيات نفس الحالة، وما نعرف ليش هم مسوين هالنظام. بس طبعا نسخة الجيم بوي محدودة ومش بقوة الأجهزة المنزلية، بس بغينا نذكرها على السريع. سوبر ستريت فايتر 2 توربو ريفايفل. هالإصدار يعتبر أكثر إصدار مميز ومن أجملهم، وصدر في سنة 2001 على الجيم بوي أدفانس. أول شيء تغير بشكل كامل هو البرزنتيشن، واستخدموا الارت ستايل مال الكوميك واللي هو ارت ممتاز. ثانيا بعض الشخصيات تغيرت مراحلها، وثالثا رجعوا مراحل البونس ستيج بعد غياب طويل. رابعا انت تقدر تلعب بأكوما بشكل طبيعي وبدون كود بعد ما تجمع نقاط خاصة لما تخلص اللعبة أكثر من مرة. وفوق هذا بتقدر تلعب شن أكوما إذا جمعت 9999 نقطة وتختاره طبيعيا. أحلى شيء إن الاثنين عندهم حركة السوبر. خامسا تقدر تفعل نظام المبتدئين إذا ضغطت سيلكت، وبتقدر تسوي الحركات الخاصة بترتيب بسيط على زرين بس. عموما صح ان النسخة تستخدم موديل الشخصيات من نسخ السوبر نينتندو، لكن كجيم بلاي هم يشبهون النسخ الاخرى بالضبط، والتلحين بهالنسخة هو باسلوب 8 بت نظرا لقدرات الجهاز. هالاصدار يعتبر جدا جبار، لكن في عيب يمكن البعض يشوفه عيب كبير. إذا أنت لعبت طور الأركيد ووصلت لأكوما راح يصير خطأ تقني، بحيث أن صورة أكوما تطلع وعليه ألوان غير طبيعية، وما تقدر تسوي أي شيء غير أنك تعيد اللعبة. العجيب أن كابكوم حتى ما سوت إصدارات تعدل هالخطأ التقني، وعلى بالها أن اللي بيلعبون اللعبة هم ناس صغار بالسن وما حد بيوصل لأكوما. لكن في نسخة الفيرتشوال كونسول على الويو هم حلوا هالمشكلة بأنك ما تواجه أكوما نهائيا حتى لو فزت في كل مباراة أو كل جولة. شيء غريب، بدال ما تحلون المشكلة تشلون هالميزة نهائيا. عموما تظل هالنسخة فريدة وجميلة. هايبر ستريت فايتر 2 في سنة 2003 صدر أفضل وأقوى إصدار لستريت فايتر 2 على جهاز الأركيد،
وافضل ميزه بهالنسخه انك تلعب بالشخصيات الرئيسيه وهي بالستايل كلاسيك من الاصدارات القديمه، وبنفس الحركات والاصوات والانيميشن والصور بالضبط. شوف المقصد هني. يعني نقدر نقول انهم جمعوا كل الاصدارات السابقه داخل اصدار واحد، لكن هالاصدار موجه للاعبين المحترفين فقط، لان صعب انك تلعب طول الاركيد، بس يستاهل التجربه. صدرت النسخه المنزليه فقط في اوروبا على البلاي ستيشن 2، والغريب انها حصريه هناك، لكن بالنسبه للاصدار الامريكي والياباني فهي صدرت على الانفرسي اديشن على البلاي ستيشن 2 والاكس بوكس، وهذا كل شيء بخصوصه. سوبر ستريت فايتر 2 تربو اتش دي ريمكس صدد اصدارات حديثه لهالالعاب على تقنيه الاتش دي وبشكل رقمي على اجهزه البلاي ستيشن 3 والاكس بوكس 360 وفيزيكال كوليكشن كابكوم، والتغيير بس في اعاده رسم مجسمات الشخصيات من اول برسم يدوي، وشخصيه اكوما تقدر تختارها جاهزه اذا رحت الهامش فوق وعنده حركه السوبر هني. هالاصدار يدعم الاونلاين وما في شيء اضافي اكثر. الترا ستريت فايتر 2 في سنة 2017 صدر آخر إصدار من الجزء الثاني حصريا على الجهاز السويتش. الغريب بالموضوع أن البعض يشوف هالإصدار هو أردى إصدار بالسلسلة. بصراحة ما أشوفه رديء بأي شكل، نقدر نقول أن أفضل إصدار من ناحية الكمالية، لكن في نفس الوقت ما ضاف الكثير. من الإضافات اللي انحطت بهاللعبة إضافة إيفل ريو وفويلنت كيند كشخصيتين قابلتين للعب. المثير للاهتمام ان هذا ثاني ظهور لفويلنت كيند من بعد SNK vs كابكوم. بالنسبة لموضوع فويلنت كيند في القصة، للعلم هو ما يستخدم قوة الدارك هادو نفس اللي عند إيفل ريو واكوما، وإنما متحكم فيه عن طريق بايسون، وصار تغيير بسيط وعنف أكثر في طريقة لعبه مقارنة بكن الأصلي. هذا كل شيء عنه. وطبعا تقدر تلعب بشن أكوما بكود جانب أكوما العادي. خل نوضح نقطة بخصوص شن أكوما مرة واحدة، هو مستوى متطور ثاني لأكوما العادي، ويقدر يطلق طلقتين بالهواء، بالإضافة أن سرعته أكبر، وريجن ديمن مالته مداها أطول وأسرع لا أكثر ولا أقل. للعلم تقدر تختار ستايل رسم بين الكلاسيكي والمرسوم يدويا مع دبلجة جديدة. علاوة على ذلك في أطوار إضافية، في طور تغيير ألوان الشخصيات، وفي طور بادي باتل واللي هو عبارة عن طور تعاوني ضد لاعب الكمبيوتر، بس مشكلته إنه مش طويل، وإذا خسر لاعب واحد من الفريق تنتهي المباراة. الطور الأخير هو أسوأ طور ممكن تلعبه بأي لعبة قتال، وهو واي اوف هادو. انت تلعب بريو بالتصوير المنظور الاول، وتستخدم الخواص الحركية للجوي كونز في تنفيذ الحركات الخاصة، والمشكلة ان معظم الاوقات الحركات ما تضبط. هالطور ما كان له داعي نهائيا. لو تكلمنا عن سلبيات هالبورت، طبعا نفس ما ذكرنا طور واي اوف هادو اولا، وثانيا ما تقدر تلعب بالشخصيات بالاسلوب الكلاسيكي. ثالثا اذا انت اخترت الرسم اليدوي، هم يحطون صور الشخصيات بالارت الكلاسيكي بشكل محسن، ومش نفس الارت بنسخ السوبر على الاكس بوكس لايف والبلاي ستيشن 3، وهذه بعد خطوة غريبة منهم. بس في كل الاحوال هالاصدار نشوفه جيد، ونقدر نقول ان ثاني افضل اصدار من بعد نسخة هايبر. وصلنا الخاتمة. طبعا هذه اول تغطية عربية حق ستريت فايتر 2 على اليوتيوب، ان شاء الله تكون عجبتكم. والحين نسأل سؤال نهائي، شو افضل جزء الحين من اللي ذكرناهم؟ بالنسبة للسوبر افضل جزء عندي الهايبر. الهايبر ها؟ ايه الهايبر، تحس ان الاجزاء مثلا السيريس الجزء الثاني مخلينا كله في واحد. واللعبة صح انها شوي صعبة، لكن انت تقدر تختار ما بين الكلاسيك والجديد. فانا اشوف افضل شيء الهايبر. انا اتفق تماما. الهايبر يعني تحسه سوى اندماج بين الاجزاء كلها، يعني ما يحتاج تلعب الاجزاء هذه القديمه. ايه تبغى شيء يلعب هايبر.
ولو انه مصعب. صح ان إيه. الهايبر شوي مصعب، لكن في النهايه احس اللعبه صراحه حلوه يعني وفيها تحدي. إيه. بس شوف بالنسبه الجديد اديشن، انا عجبني الالترا ستريت فايتر هو صحيح، بس الالترا يعتبر سيكول يعني مش من ضمن السوبر، يعتبر سيكول. ايه بس يعتبر يعني الاصدار الاكثر كماليه نفس ما ذكرنا. ايه زين هذا شيء. شوف لولا اصدار الهايبر او حتى الالترا كنت بقول لك ان نسخه الريفايفل على جيم ادفانس اقوى اصدار، لانها جدا جميله. صح جدا جدا جميله نسخه الريفايفل. نعم. عموما هذا كل شيء، يعطيكم الف عافيه متابعه، في امان الله.